كان بيسافر، الراجل سافر وراه من تونس، لا بيشيل سرج ولا مطار ولا بتاع. ابني كان مسالم وراجل كل الناس بتحلف بحياته، لكن اعزل هجموا عليهم يا فندم، سابوا لهم فتحوا لهم. دي مؤامره مدبره يا فندم، دي مؤامره مدبره. ما زال سوزان مبارك، وما زال لواءات حبيب العدلي، وما زال المخلوع، وكل اللي في طرق بيحكموا بلدنا. لازم نوصل الكلام ده كويس قوي، مش كل مره نقول ايد خفيه ايد خفيه ايد خفيه. حصرتنا على ابن الوحيد، ايد خفيه ايد خفيه. كل ما يتكلموا يقولوا ايد خفيه. اقسموا لي زمايله ان يا عم ما فيش امن حمانا. كل دول هجموا علينا بالشوف. دخلوا ازاي يا فندم في استاد بالشوف؟ دخلوا بالشوف في استاد ازاي؟ ودخلوا بشوم دخلوا ازاي؟ قولي لي دخلوا ازاي؟ يعني انا عايز اعرض ماتش كوره. اكتر حاجه بيحصل في ماتش الكوره يخلعوا الكراسي، يولعوا في حته، لكن يموتوا بالسيوف ويرموهم من الدور الرابع. ازاي؟ في حد دلوقتي في ايد موت. كل ما كان ايد خفيه، لا، الايد الخفيه موجوده وكلنا هنموت. كل الشباب اللي شافهم اللي حررونا وخلونا انا بتكلم دلوقتي على الهوا وحضرتك بتسمعيني، كل الشباب ده ورا بعضه هيموتوا وهم اللي حررونا، لان مش عايزين مصر تبقى حره. مش عايزين مصر تبقى حره، عايزين النظام الموجود عايز يستمر بالحكم. خدت بال ساعتك عايزين يستمروا في الحكم. لو كانت محكمه ثوريه واتعدم فيها حسني مبارك، انا بقول عليك راجل دكتور، ايه اللي بيجيبه في طياره ونام على سرير؟ ده بيتمشى هناك. بيحلفوا لي الدكاتره اللي بيتمشى هناك في الخمس نجوم اللي عايش فيها، بيتمشى على حسب ما عندوش حاجه يا فندم، ما عندوش حاجه. ده المفروض كان يتحط في طرق من الاول، ومحكمه ثوريه عدمت الناس دي، كان زماننا كلنا مستحيل. والدور هيلف، هيبقى ابن حضرتك وابن الجماعه حضرتك اللي مستضيفاهم عليهم الدور. هيجي الدور بيلف. والله يا دكتور انا حاسه بمشاعرك وكلنا حاسين بمشاعرك انا كنت في القناه الثانيه قبل ما اكلم حضرتك من شويه، واتكلمت بتكلم بصراحه، قلت له هقول والثوره مستمره ولازم ناخد حق اولادنا يا فندم. ما ينفعش كلام نظري كده، احنا لازم ناخد حق اولادنا، احنا لازم يا فندم ناخد حق اولادنا. مش كل مره نقول خفيه ايه خفيه. لا في ناس بتحكم البلد لغايه دلوقتي، لازم نعترف بدي. في ناس بتحكم البلد لغايه دلوقتي وبتحرك البلطجيه دي وبتديها فلوس وبتدخلهم حضرتك تدخلهم عشان يموتوا شبابنا، لانه قبليها بيحكوا لي الشباب اصحاب ابني. معلش اطول عليك بس لازم اقول لك كل حاجه. لا ابدا يا فندم، احنا حاسين بيك واحنا عارفين مشاعرك ومشاركك فيها. مسيره سلميه يا فندم ابني واصحابه كلهم طلبه اغلبيتهم في هندسه واللي في طب واللي في صيدله، يعني مش شباب منحرف ولا شباب بلطجي. خرجت معاهم في مسيره امبارح بيحلموا بحياه ابني، خرجت المسيره امبارح سلميه لغايه ما رحنا التحرير والجامع. يبقى مش احنا المخربين، شفتهم على الطبيعه يا فندم، نزلت معاهم. ابني كان كل ما كان في مظاهرات بينزل مسالم عمره ماشي. ابني اللي حررني يا فندم، اللي خلاني بكلمك دلوقتي، ابني اللي حررني وحررك، موتوه. ابني وامثال ابني واصحاب ابني هم اللي خلونا حرين. لازم نعترف بالكلام ده. احنا دلوقتي بنضار بفلول مبارك، بنضار يا فندم. ناس معاها مليارات وقاعده في طرق، تخيل يقعدوا ساكتين يا فندم. قبل ما يمشي مبارك قال الفوضى لنا. ايوه يا دكتور، ايوه احنا سامعينك وعارفين احساسك وبنعزيك. بكره الدور هيلف وهيجي على كل الشباب الحلو بتاع مصر وهتشوفي. لا ان شاء الله يعني احنا طبعا بنعزيك وحاسين بألمك وحاسين بوجعك كأب مصري لشهيد وكان طالب في كلية الهندسة وعارفين احساسك، والله عارفين احساسك. انا عايز حق ابني، اجيبه ازاي؟ قولي لي الطريقه اللي اجيب حق ابني. انا لا بلطجي ولا ضايع ولا هم خرب، انا دكتور. بقول لحضرتك ايه الحل الامثل ان اجيب حق ابني الشهيد؟ ايوه احنا طبعا كلنا عايزين حق اولادنا، عايزين حق اولاد مصر اللي بيستشهدوا. تكسب حقائق وتطلع اللجنه بعد كده وتموت اللجنه اللي بعديها. لا، انا عايزين يا فندم عايزين نجيب حق الشهيد لازم نجيب حقه. نجيبه ازاي؟ قولي لي، تقترح عليا اعمل ايه؟
انا دلوقتي الشباب مصممين كل يوم يخرجوا في مسيره التحرير وياخدوني معاهم.